اللهم صل على محمد وآل محمد. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصاب سيدنا ومولانا أبي عبد الله الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على المرمل بالدماء. السلام على غريب الغرباء. السلام على شهيد الشهداء. السلام على الشيب الخضيب. السلام على الخد التريب. السلام على البدن السليم. السلام على الثغر المقروع بالقضيب. سيدي يا رسول الله أنت المعزى، يا فاطمة الزهراء أعظم الله لك الأجر. سيدي يا أبا الحسن يا علي عظم الله لك الأجر. يا أبا محمد الحسن مأجورين مولاي بمصاب أبي عبد الله الحسين. سيدي يا صاحب العصر والزمان أعظم الله لك الأجر. مولاي نظر لهذا المأتم لهذا المجلس، زيارة سيدي ومولاي، وانظر إلى دموع شيعتك. سيدي أنت القائل فعلى الأطايب من آل محمد وعلي فليبكي الباكون وليندب النادبون ويضج الضاجون ويعج العاجون. أين الحسن أين الحسين؟ سيدي أكو عبارة قلتها بالزيارة من نقراها نشعر بالخجل من بكائنا ومن عزائنا. سيدي أنت القائل فلأبكينك فلأندبنك صباحا ومساء ولأبكين عليك بدل الدموع دما. يعني قد ما نبكي على الحسين قليل مقارنة ببكائك يا صاحب العصر والزمان. أنت بكاءك دم مولاي وإحنا بكاءنا دموع.
مات التصبر بانتظارك أيها المحيي الشريعة، فانهض فما أبقى التحمل غير أحشاء جزوعا، فالسيف إن به شفاء قلوب شيعتك الوجيعة. سيدي فاشحذ شبا عضب له الأعداء مذعنة مطيعة، واطلب به بدم القتيل بكربلاء في خير شيعة. سيدي ماذا يهيجك إن صبرت لوقعة الطفل فظيعة؟ أترى تجيء فجيعة بأمض من تلك الفجيعة؟ ليش يا سيد ايش صار؟ قال حيث الحسين على الثرى، حيث الحسين على الثرى خيل العدا طحنت. قالوا له سيدنا شلون تقول طحنت؟ الأضلاع تتكسر مو تنطحن. قال لهم كم خيل الأعوجية؟ قالوا 10. وقال كل واحد كم حافر بي؟ 4. قال لهم 10 خيول و4 حوافر 40 حافر صارت تجول على صدر الحسين، طحنت أضلاعه طحنة. حيث الحسين على الثرى خيل العدا طحنت ضلوعه، ورضيعه بدم الوريد مخضب فاطلب رضيعه. يطلب الناصر والمعين من العدا حسين، والطفل من مهدى وقاع بين النساوي. لبيك نادى والحرم ضجت بولوال، من سمع صيحتهن اجا يستخبر الحال، ويقول كفوا من البكا وسكتوها الأطفال. يا اختي يا زينب شمتت بين الملاعين، قالت يا عقل الطفل من سمع نخواك، من المهد ذب روحه يا ابو سكنه ولباك، بلشي رحمون الأعادي اخذه وياك، يا بس اشفاها من العطش ومغمض العين. راح بكتاب الله وطفله يخاطب القوم، وبن سعد صاحب حرمل الظالم المشوم، أرداه يم المصحف بمنظر المظلوم، وسهم فرى نحر الطفل يا مسلمين. آجركم الله. شلون هذا يوم على قلوب الشيعة؟
ما مثله يوم بكاء وحزن وألم. هذا اليوم قلوبنا مقطعة سيدي يا صاحب العصر والزمان. هذا اليوم قد ما نبكي على الحسين ونلطم وننادي وحسينا، فنحن مقصرون. اصرخ بأعلى صوتك وحسينا. صلى المولى عليه السلام صلاة الفجر، ثم صعد وخطب بأصحابه ودعاهم إلى الشهادة، ثم رفع يده إلى السماء وهو يقول: اللهم أنت ثقتي في كل كرب ورجائي في كل شدة، وأنت لي في كل نازلة نزلت بي ثقة وعدة. كم من هم يضعف فيه الفؤاد وتقل فيه الحيلة، أنزلته بك وشكوته إليك رغبة مني إليك، ففرجته وكشفته، فأنت مولى كل نعمة ومنتهى كل رغبة. وما أن ارتفعت الشمس إلى السماء حتى زحف عمر بن سعد بجيشه نحو خيام الحسين، وصاروا يرمون الخيام بالنبال. فنادى الحسين: أصحابي هذه نذر القوم إليكم. فتطالع الأصحاب وصاروا يذبون عن أبي عبد الله الحسين واحدا بعد الآخر، وكلما سقط واحد منهم على التراب ينادي: أوفيت يا أبا عبد الله؟ فيقول له المولى: أنت أمامي في الجنة. فيلتفت إلى صاحبه ويقول: أوصيك بالحسين خيرا. هكذا يا مؤمنين حتى قتل جميع أصحاب الحسين وقتل أهل بيته. العباس ظل على المشرعة والأكبر مقطع على التراب. فنادى الحسين: اشتد غضب الله على اليهود إذ جعلوا له ولدا، واشتد غضب الله على النصارى إذ جعله ثالث ثلاثة، واشتد غضب الله على المجوس إذ عبدوا الشمس والقمر من دونه، واشتد غضب الله على هؤلاء إذ أجمعوا على قتل ابن بنت نبيهم. ثم وقف الحسين محني الظهر يخاطب أصحابه: حبيب برير مسلم، ما لي أناديكم فلا تجيبون، وأدعوكم فلا تسمعون، أنيام أنتم أرجوكم تنتبهون. قوموا يا كرام وحاموا عن بنات الرسالة. عباس هذه زينب وحيدة أكبر، أخوك أختك سكينة عطشانة. وما زال ينادي حتى اضطربت الأجساد اضطرابا على التراب، ولسان حالها لبيك يا حسين. وبينما الحسين يخاطب الأصحاب وإذا بصوت حنون من وراء الحسين: خويا ألف واسفة يا خويا مالك معي. عرفتها منو؟
ألف وصفة يا خويا مالك معين مالك معين، وقامك على الغبرة مطاعين. أنا مني أنا أجيب المرتضى مني. التفت وإذا بها زينب قالت حسين بمن تنادي؟ قال أنادي بالذين بالأمس كانوا معي واليوم قد رحلوا وخلفوني بأرض الطاف حيرانا. قالت وما تريد منهم يا حسين؟ قال أريد رجل غيور يقدم لي جوادي ولا متى حربي. قالت لانتظرني أبا عبد الله ساعة. غابت زينب ساعة وإذا بها جاءت وبيدها شكيم الفرس وهي مطاطئة برأسها إلى الأرض. قالها زينب رفعي راسك. قالت مستحية منك أبا عبد الله. ليش يا زينب؟ قالت هل رأيت أختا أقسى قلبا من أختك تقدم لأخيها فرس المنون؟ قال يا زينب وهل رأيت أخا مثل أخيك مكسور الجناحين لا ناصر ولا معين؟ يا أنا بيدي لجيب الفرس وياك والزم رجابه وأوقف حذاياك خويا وتلقى سهم القوم لو جاك. بعد ساعة دخل الإمام زين العابدين. دخل الحسين على الإمام زين العابدين وكانت زينب تمرضه. فلما رأى الحسين قال عم سنديني هذا ابن رسول الله قد أقبل، هذا حجة الله قد دخل علي. سندته زينب أبا ما فعلت مع هؤلاء القوم؟ قال ولدي إنهم قوم قد استحوذ عليهم الشيطان وملئت بطونهم بالحرام. أبا ما فعل عمنا حبيب؟ قال قتل. أبا ما فعل مسلم؟ قال قتل. ما فعل برير؟ قال قتل. أبا أين ابن عمي القاسم؟ قال قتل. أين أخي علي الأكبر؟ أجابه قتل. سكت الإمام زين العابدين وزينب واقفة تسمع. قال له أبا يا حسين كل مرة تدخل علي ومعك عمي العباس، هاي المرة أشوف دخلت وحدك. قال له اعلم ولدي لم يبق من الرجال في هذه الخيام إلا أنا وأنت. فصاح زين العابدين عماه ائتيني بالعصاة والسيف، أما العصا أتكئ عليها وأما السيف أذود به عن ابن رسول الله. فجاء إليه الحسين ضم إلى صدره ولدي أبلغ شيعتي عني السلام وقل لهم إن أبي مات عطشانا فاذكروه وقد قتل غريبا فاندبوه. فدوى اسمك أبا عبد الله يا حسين. أرجعيه يا زينب كي لا تخلو الأرض من حجة. خرج الإمام الحسين عليه السلام وقف بين الخيام ونادى بالنساء بالعلويات الوداع الوداع.
فخرجنا ربات الخدور عواثرا، وغدا لها عند الوداع عويل. 80 علوي يجتمعن على الحسين، هذه تقبل يده، هذه تنادي في أمان الله. رباب وليلى وعاتكة وبقية النساء، هذه تقول إلى أين يا حمانا، وأخرى تنادي إلى أين يا رجانا. فلما ودعهن الحسين جاء خلف الخيمة ومعه زينب. قالها زينب جيبي لي ثوب بالي قديم لا يطمع به أحد، فأحضرت ثوب تبان، فقال هذا ثوب من ضربت عليه الذلة. أحضرت له ثوبا آخر صار يمزقه بالسيف. قالت لأبا عبد الله مزقت قلبي بتمزيقك هذا الثوب. قالها زينب إن القوم لن يكتفوا بقتلي وسيوطئون الخيول صدري زينب، وسيسلبون ما على صدري وظهري من ثياب. أريد ألبس هذا الثوب تحت ثيابي حتى لا يطمع به أحد. سيدي أبا عبد الله حتى هذا الثوب سلبوه من جسدك وخلوا صدرك وظهرك عار على التراب. ثم قال لها زينب إذا رأيتيني على وجه الثرى فلا تخمشي علي خداه، ولا تشقي علي جيباه، ولا تدعي بالويل والثبور. فضمها مولاي ضم الوداع وقال هذا آخر الاجتماع. فشقت الجيب ومال القناع. أغمي على زينب، فلما أفاقت وضع يده على قلبها وقال اللهم اربط على قلبها بالصبر. ركبا ظهر الجواد، وإذا بزينب خرجت من الخيمة ومشيتها تحاكي مشية الزهراء، وعليها عباءة الزهراء. قالت حسين امهلني لحظة، انزل من على ظهر الجواد. نزل الحسين، مدت زينب يدها فتحت قميص الحسين، قبلته في نحره وعلى صدره، ثم توجهت إلى المدينة. أماه فاطمة قد أديت الأمانة. اي والله مأجورة يا زهراء. قالها الحسين زينب ايش صاير؟ قالت لما أحست أمنا بالرحيل نادتني وقالت إذا رأيت الحسين وحيدا غريبا عزم على أن يقابل القوم، فشميه في نحره وقبليه على صدره. لكن حسين لماذا على صدرك وعلى نحرك؟ ليش ما أمرتني الزهراء أقبلك على إيدك لو على خدك؟ قالها الحسين السبب ما تتحملين يا زينب. قالت يا حسين اقسم عليك بأمنا فاطمة. قالها زينب أما نحري فموضع سيف الشيم، وأما صدري فموضع خيول الأعوجية. ركب جواده أراد أن يتحرك فلم يتحرك الجواد، فنادت زينب أبا عبد الله انظر إلى الأرض، فنظر وإذا برقية قد احتضنت رجل الجواد.
رفعها الحسين إليه: بني ما تريدين؟ تقول أبويا خاف تروح وما ترجع. أبويا وعدني عمي العباس ولم يرجع، ومضى أخي الأكبر ولم يرجع. زينب خذي رقي عني فقد قطعت نياط قلبي. آجركم الله. خرج الإمام الحسين استقبل القوم، خطب فيهم، ذكرهم فلم يتذكروا، وعظهم فلم يتعظوا. حمل على القوم، قلب ميمنتهم ميسرة والميسرة ميمنة. ذكرهم بحملات أمير المؤمنين، فنادى عمر بن سعد: ويحكم أتدرون من تقاتلون؟ هذا ابن الأنزع البطين، هذا ابن قتال العرب، هذا ابن علي بن أبي طالب. احتوشوه من كل جانب وصاب. وكان الحسين يحمل على الميمنة ويقول: أنا الحسين بن علي، آليت أن لا أنثني، أحمي عيالات أبي، أمضي على دين النبي. ثم يحمل على الميسرة ويقول: الموت أولى من ركوب العار، والعار أولى من دخول النار. ثم ينادي: وحق جدي أنا عطشان، قد تفتت كبدي من العطش. كشف القوم عن المشرعة، نزل إلى الماء، غرف غرفة، وإذا بالحسين بن نمير عليه لعائن الله. رمى الحسين بسهم وقع في حلقه، اقتلع السهم، صار يأخذ الدماء بكفه ويرمي بها إلى السماء. غرف غرفة ثانية، غرف غرفة ثانية أدناها من فمه، وإذا بالمنادي ينادي: حسين أتلتذ بالماء وقد هتكت حريمك. ألقى الماء على الماء. أبو الغيرة ركب على ظهر الجواد، جاء مسرعا إلى الخيام، فكانت سالمة. فلما اطمأن على الخيام توجه نحو القوم، صار يسير وهو يقول: هل من ناصر ينصرنا؟ هل من ذاب يذب عنا؟ صار يقاتلهم الحسين وقد أنهكه العطش، خارت قواه. كلما أقبلت كتيبة أرجعها فتقبل كتيبة أخرى. صار بينه وبين السماء كالدخان. آجركم الله. وقف الحسين ليستريح. يا مؤمنين مأجورة يا زهراء. أخوات النساء، إذا شفتوا امرأة تلطم على رأسها يمكن هذه فاطمة الزهراء. وقف الحسين ليستريح. كمنى له أبو الحتوف وبيده حجار، فرماه بالحجر على جبهته. ألا من مناد وحسينا. سالت الدماء، سالت الدماء على وجه المولى. مد كم يده مسح الدماء فامتلأت بالدم. مد عمامته مسح الدماء فامتلأت بالدم. رفع طرف ثوبه
حتى يمسح الدماء عن جبهته، فبان بياض صدره الشريف، بان موضع تقبيل رسول الله. يقول حرملة: وكان بيدي سهما مثلثا ذي 3 شعاب، فرميت الحسين فوقع في قلبه ألم مناد وحسينا. أراد الحسين أن يستخرج السهم ما استطاع، فاستخرجه من قفاه، وصارت الدماء تنبعث كالميزاب. صار يأخذ من الدم ويمسح به على شيبته الطاهرة، ويقول: بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله، هكذا أريد أن أرى جدي رسول الله وأنا مخضب الشيبة بالدماء. خارت قوى الحسين، مال يمينا حتى يسقط، فمال معه الجواد حتى يحمي الحسين من السقوط، فمال شمالا ومال معه الجواد. فقال الحسين: يا جواد دعني أستريح على الأرض آجركم الله. فأذعن الجواد فسقط الحسين على التراب. فقال عمر بن سعد: دونكم هذا الجواد فإنه من خير الجياد. فاجتمع القوم عليه، فصار يضرب بيديه ورجليه. قال: ابتعدوا عنه حتى نرى ما يفعل. فلما أمن الطلب دنا من الحسين، مرغ ناصيته بالحسين، ثم جاء مسرعا إلى الخيام، يصهل صهيلا عاليا ينادي: الظليمة الظليمة من أمة قتلت ابن بنت نبيها. سكينة نادت: عم زينب أبونا رجع الحسين، هذا صوت جواد الحسين. خرجت سكينة نادت: عم زينب جواد والدي خاليا من الحسين. يقول الإمام زين العابدين: فلما رأينا النساء جوادك مخزيا والسرج عليه ملويا، خرجنا من الخدور على الخدود لاطمات. كلام صاحب العصر والزمان هذا الإمام الحجة. على الخدود لاطمات وبالعويل داعيات، وبعد العز مذللات، وإلى مصرعك مبادرات، والشمر جالس على صدرك، والشمر جالس على صدرك، واضع سيفه في نحرك، قابض بيده على شيبتك. اسمع، بس يوم واحد، بس يوم واحد يقرأ المقتل، بس يوم واحد. اجتمعنا النساء والأطفال على الشمر، هذه تنادي: لا تذبح أبانا. رفس الأطفال والنساء
وضع السيف على منحر الحسين. قال الحسين هذا موضع تقبير رسول الله. قام الشمر وقف أمام عين زينب، رفس الحسين أكبه على وجهه، ضربه 12 ضربة، فصل الرأس من الجسد. So